واش الخوت، واش les amis، تحياتي لكم داخل الوطن او خارج الوطن من عند زكريا زيكو. المهم الخوت، العودة من جديد ومع القاصح طقبله قرطاس وناقشنا مع الرجال كيف تربينا. المهم خويا الدعدوع، دير عقلك، الله يرحم لك الوالدين. المهم الخوت، هاد خونا اللي في التصويره نتمنى يخرج بسلام، فهمتوني؟ ما تنبغيو حتى شي واحد الحبس. المهم خويا حمادة ود ناجيه، ها باش نقول لكم عرفتوا علاش؟ حيت عرفتوا انايا فاش خرج وعاير قنيطريين غير كان غلط، فهمتي؟ حيت عاد عرفت شنو كاين، حيت شي وحدين هما اللي جروه باش سب القنيطريين، نتوما راكم عارفين شكون هما هادو اللي في التصويره. هادو بعدا نحطو الفوق، وهذا خويا حمادة الله يطلق سراحو، وحنا كاملين مع حمادة ودناجيه، وحتى واحد ما تنبغيو الحبس. وتحياتي لكم داخل الوطن او خارج الوطن من عند زكريا زيكو، ديما طوب طوب بلا فوتوشوب. اما داك الياس المالكي وابو القاضي غير داروا فيلم، ها باش نقول لكم على ود الارسنال.